كثير من المستثمرين حول العالم دائما يضرب المثل بوارن بافيت، وأنا منهم طبعا. بس حلقة اليوم حاب أسلط الضوء على شخص آخر تعلمت منه الكثير، داليو. رجل تعلمت منه كيف نبني المحفظة الاستثمارية، كيف ننوع استثماراتنا، كيف مرحلة السايكل الاقتصادي، الديون وكيف نتعامل، والحكومات كيف بتتعامل معها عبر التاريخ. والشيء المهم اللي في كتابه الأخير The New World Order يتكلم عن كيف القوات العظمى تغيرت عبر أكثر من 500 سنة أو 600 سنة، وكيف الآن القوة العظمى في مرحلة حساسة جدا بين الصين وأمريكا. فنصيحتي اللي حاب يتعلم في مجال الاستثمار والاقتصاد يقرأ كتب داليو. New World Order كتاب جميل، The Principles of داليو من الكتب الجميلة أيضا. طبعا اللي ما يعرف داليو هو مؤسس شركة برجواتر، هي تعتبر ثاني أكبر هيدج فند في أمريكا، وعندها assets under management 154 بليون دولار. رقم كبير يعني، ورقم ممتاز. واللي عجبني في داليو انه تحسه انسان كده، خاصة عمره 71 سنة، انسان دائما في مقابلاته تحسه صادق جدا، مركز عمله وحياته الآن إلى العمل الخير وإلى تعليم الناس والإديوكيشن، مركز بشكل كبير جدا على الإديوكيشن. فيعني دائما كده لما يتكلم يعني كلامه دائما تحسه صادق. قليلين في وول ستريت اللي تحس ما عنده أجندة عند الاستثمار، خاصة إنه هو الآن ساب شركة برجواتر وهو فقط يعني أونر في هذه الشركة وعنده أموال كبيرة جدا. في الأيام الماضية عمل مقابلة على ياهو فاينانس، حط لكم اللينك في الديسكريبشن. تقريبا طول المقابلة ساعة وربع، مقابلة جميلة جدا. بس أنا اختصرت لكم هذه المقابلة إلى 5 نقاط رئيسية. التضخم، هل نحن في تضخم؟ تكلمنا في البابل والفقاعة، وهل نحن في أسواق الأسهم ستشهد فقاعة، وهل هي في فقاعة؟ البتكوين ومستقبله، العلاقة الصينية الامريكية. وكده في الختام حاب أعطيكم نصيحة قدمها داليو. إذا حبيتوا الفيديو يا شباب، واللي بيحضر الفيديو يا ريت تعملوا لنا سبسكرايب، تفيد القناة إذا تبغوني أستمر في المحتوى اللي احنا بنقدم. وإذا ما حبيتوا الله يسامحك ولا تحط سبسكرايب. نبدأ حلقة اليوم. يبدأ المقابلة بتشبيه جميل، يشبه مريض في العناية المركزة وبين الحياة والموت، وكل ما يبدأ يحس المستشفى إنه دقات قلب هذا المريض قاعدة تنزل، يبدأوا يخشوا عليه ويضخوه بأموال وستيمولس عشان ينتعش هذا المريض. بالضبط زي هذا الشبه بيتكلم عن الاقتصاد الأمريكي. كل ما ينزل الاقتصاد أو يصير في أي نوع من الخلل تضخ الحكومة أموال، وهذا يعني من وجهة نظره حيسبب خطر للمستقبل. لما يتكلم هنا عن التضخم، ويتكلم نوعين من التضخم. في التضخم اللي يتأثر فيه السلع اللي هي الطلب والعرض اللي نستخدمها في حياتنا اليومية. هو بيتكلم هنا إنه مو شايف خطر كبير في هذا التضخم، لأنه في النهاية الطلب والعرض حيتوازوا والإنتاج حيتوازى مع كل شيء. ممكن التضخم تسبب إنه بسبب شورتج في السبلاي. أما تخوف الأكبر في التضخم هو تأثير العملة. فيقول لك في نوعين، طلب وعرض، وفي تأثير العملة وهي الدولار. بسبب الضخة الأموال الكثيرة للأموال، الديون اللي موجودة، ما حد يبغى يشتري الديون الأمريكية الآن إلا الحكومة الأمريكية، فقيمة الدولار ممكن تنزل. فهو من وجهة نظره هذا الخطر الأكبر بالنسبة لأمريكا من ناحية التضخم، هو إنه عملة الدولار تخسر قيمتها في السنوات القادمة. سؤال المليون، وهل نحن في فقاعة؟ خلينا نشوف. A lot of new ideas, new technologies, new things come along, and they make fabulous revolutions, and they grow things, and that's great. But there's a tendency of investors to extrapolate the past and and not pay too much attention to price. And when that happens, you start to emerge as somewhat of a bubble. By our measures, the bubble is not as what it was in 2000 and not what it was in 1929, but it's kind of like halfway there. طبعا هنا بيتطرق داليو انه احنا في 1929 الجريت ديبريشن، ولا احنا في 2000 اللي هي كانت أسوأ مرحلة لشركات الانترنت. نحن في النص، لا احنا هنا ولا هنا.
فبيتكلم بس في قطاعات كثيرة تحت الضغط ومن وجهة نظره هي في فقاعة كبيرة. ما أتكلم عنها، أنا حقول لكم من وجهة نظري السيارات الكهربائية في فقاعة، لأنه ما زالت المنافسة عالية والأسعار مبالغ فيها. شركات الفينتك بانكينج أو البنوك الحديثة اللي حيصير فيها ريجوليشنز من وجهة نظري لأنه حتأثر على البنوك. أي قطاعات، أغلب شركات كاثي وودز اللي هي في بداية المشوار لسه يبغى لها ضخ أموال كثيرة، الشهية للمخاطرة حتقل في الفترات القادمة. لأنه بيتكلم كمان ري داليو في فترة السبعينيات زادت مرحلة الانترست ريت، هو بيشبه المرحلة اللي احنا فيها بمرحلة السبعينيات، فزادت الانترست ريتس بالنسبة للناس، المخاطرة والشهية للمخاطرة تبدأ تقل، ويبدأ يخشوا الناس في الأشياء الآمنة أكثر زي الذهب، زي المنتجات الاستهلاكية الرئيسية في الحياة. فبيتكلم هنا أنه توقعوا في 10 سنوات القادمة أنه العوائد اللي ترجعها أسواق الأسهم ما هي بالمعدل المتوسط، أقل من المتوسط، لأنه شهدت ارتفاع عالي. 3، ولمحبي البيتكوين، وابغاكم تسمعوا لهذا الرجل لأنه هذا الرجل من أهم المستثمرين اللي بيستثمر في الماكرو إيكونومكس، يعني يستثمر عبر الدورات الاقتصادية، عبر دورة الأموال، عبر الديون. فدائما يشوف مثلا إذا الكاش سيء يبدأ يستثمر في الدولار بشكل أكبر، وهو من الناس المؤمنين بالذهب ومؤمنين طبعا بالتنوع الاستثماري، بس دائما يفهم وضع العملات الرئيسية اللي بيستخدمها. خلينا نشوف الأمور الإيجابية اللي تكلم عن البيتكوين. Bitcoin has proven itself over the last 10 years. It proved it hasn't been hacked. It's by and large, therefore, worked on an operational basis. It has built a significant following. It is an alternative, in a sense, storehold of wealth. It's like a digital cash. And those are the pluses. الآن خلينا نشوف الأمور السلبية أو الريسكس اللي شايفها للبيتكوين. It's a possibility, it's an alternative, because there aren't many such assets. There are not so many assets that might have intrinsic value that can't be messed around. As far as the government allowing it, the history was, banks always used to exist. And then with the Bank of England, they decided that it was in their interest to have a monopoly on banking at a country. And so what we did is every country treasures its monopoly on controlling the supply and demand. They don't want other monies to be operating or competing because things can get out of control. So I think that it would be very likely that you will have it, under a certain set of circumstances, outlawed the way gold was outlawed. And you're watching that question arise in India today. طبعا هنا تطرق إلى نقاط مهمة، الوضع الاقتصادي والحكومة وكيف السنترال بانكس أو الحكومات تحب تتحكم بالأموال. ويتكلم هنا إنه يشوف إنه البيتكوين حيواجه المصايب والمصاعب، إنه يعني يخش ويتعمق في الاقتصادات الكبرى. مثلا وتكلم عنها في المقابل عن الهند، وكيف الهند قاعدة يعني تقفل على كل واحد بيحاول يستثمر في البيتكوين أو عنده محفظة فيها بيتكوين إنه يمنعه. فيواجه يعني تحسه شايف المصاعب الكبيرة، بس في نفس الوقت ما هو عارف اتجاه بيتكوين. يعني تحسه حتى ري داليو يعني كده تحسه حيران في موضوع بيتكوين، وما هو عارف يجاوب الإجابة الصحيحة ولا ياخد يعني ستاند على بيتكوين. فإذا ري داليو ما هو عارف، الله يكون في عون المستثمرين الثانيين اللي مو عارفين كمان إيش وضع البيتكوين. 4، ويتكلم هنا على العلاقة الامريكية الصينية، ويتكلم كده عن هو يعني محبته للصين، وكان ينزل للصين لأكثر من 40 سنة. تكلم على سبيل المثل إنه كان يروح الصين في السبعينيات ويروح لمثلا مدير مالي في شركة كبيرة ويعطيه آلة حاسبة. تخيلوا إنه مثلا هذا المدير المالي ما كان يعرف إيش الآلة الحاسبة من أكثر من 20-25 سنة. اليوم يقول لنا كري إنه هم أصبحوا الأفضل في العالم في موضوع الديتا والارتفيشال انتليجنس. كيف تقدر هذه البلد تقدمت من جي دي بي بالبليونز إلى جي دي بي بالتريليونز عبر 30 أو 40 سنة. فهو مندهش بشكل كبير كيف صار في نهضة اقتصادية جميلة جدا في الصين. ويقول لك إنه الطاقة الإيجابية في الصين الآن مرتفعة بشكل كبير.
عكس أمريكا اللي هي وضعها شوية تقدروا تقولوا كأنك على سبيل بداية الحلقة كأنه مريض في العناية المركزة. فبيقول إنه في خلال السنوات القادمة حتزيد المواجهة بين البلدين، حيزيد الكونفليكت بين البلدين، وهو هنا متخوف إنه الكونفرنتيشن أو يعني المواجهة اللي حتصير بين البلدين هنا أكثر شيء مخوف، لأنه ممكن يصير فيها يعني زيادة أو escalation في العلاقات. They would believe if you can't suppress or compress me, that would be their view, that the United States is trying to do that. I suspect there will be tensions, and the question is whether one side becomes too confrontational to let evolution take its course. But it's true that evolution is more on China's side than our side, although it really depends whether we can get our basics right. بس في النهاية يتكلم إنه الصين قوة عظمى قادمة لا محالة، وعلى أمريكا إنه تكون يعني مستعدة لهذه المنافسة، وإن شاء الله ما تصير المنافسة يعني دائما يتكلم كمان رأي إنه في دائما تصير لما تيجي تبى تنقل قوة عظمى إلى قوة عظمى أخرى، هنا يصير في الكونفليكت الكبير جدا، وإن شاء الله ما نخش في هذا الكونفليكت. رقم 5 هنا، وأبديكم نصيحة أخيرة لري داليو قبل ما نخلص فيديو اليوم. Make comparisons of countries, put things in perspective, and then if I narrow down to investing, so I'm getting more specific in answering your question, it would be first to realize that cash is not a safe investment. It's a very risky investment, and know how to diversify well. And when I mean diversify well, I mean diversify globally, in countries, in markets, and in currencies. شكرا وإلى اللقاء.